بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم في لا فيديو الثانيه ديال لي بروفيزيون سور لي كريونس. غادي نتريتيو لا بارتي ديال لي بيرت. الوغ فاش هضرنا على لا فيديو اللي قبل قلنا لي بيرت عندنا دو كا، لا بيرت سور كليون اوردينير ولا بيرت سور لو كليون دو تو. لو كليون اوردينير قلنا هو داك لا بيرسون اللي مشى لينا بفلوس لا سوسيتي، بمعنى كاينه اون بيرت سيغتين. شنو هو اوردينير؟ بمعنى ما عمرناش كينا فيه، كان عندنا واحد شخص عادي واحد لو مومون صافي مشاو لينا فلوسنا دقه، بمعنى ما عمرناش كينا فيه. و لو كليون دو تو هو لا بيرسون اللي دار لينا فلوس لا سوسيتي وداك العام كنا شاكين فيه، بمعنى درنا عليه واحد لونسيان بروفيزيون. الوغ تما كتبت لونسيان بروفيزيون اكس، بمعنى كاينه اونسيان بروفيزيون. ليكريتور ديال لا بيرت سو كليون اوردينير كتكون على هذا الشكل. كنشوف شحال دار لي هاد لا بيرسون تي تي سي، كيتقسم اون دو بارتي اور تاكس اي تي في ا. كنقسمو ديما باش نتحولو من تي تي سي اور تاكس، كنقسمو على واحد زائد لو طو د لا تي في ا، والمونطون د لا تي في ا كيكون لا ديفيرونس بيناتهم. سي كلير. وبالنسبه لا بيرت سور لو كليون اوردينير هو لا بيرسون اللي ديجا شكينا فيه، بمعنى العام اللي فات ولا اونسيان بروفيزيون كاينه واحد لا بروفيزيون. وديما لونسيان بروفيزيون الا كنقلب عليها كنلقاها في لا بالونس انفونتير ولا كيعطيني كيفاش نحسبها. سي كلير. لا نوفيل بروفيزيون تيغال ا زيرو، حيت ما كايناش اون بيرت بروبابل، كاينه اون بيرت سيغتين. وكيتبع واحد الرياجستمون اللي هو ريبريز، حيت كاينه واحد ديمينيسيون كانت اكس ولا زيرو. الوغ لا ريبريز سي اكس ولا لا فالور ديال لا ريبريز. الوغ لا بيرت سور لو كليون دو تو كريونس تي تي سي كتقسم تاهي على جوج اور تاكس بلس لا تي في ا بنفس الطريقه ديال لو كليون اوردينير، غير لي كونت كيختلفوا هنا. بلس لا ريبريز اللي هي لانولاسيون دو لونسيان بروفيزيون، ديك لا بيرت بروبابل اللي درنا عليه العام اللي فات كتانولا هاد العام. ناخدو ان اكزامبل ديال دو كليون ايمن ومنار، عطاونا لا كريونس او 31/12/2017 واحد لا بروفيزيون في 2017 و لو ريغلومون لوبسيرفاسيون 2018. قلنا في هاد لي فيديو غادي نعتبروا لانفونتير ديالنا هو لو 31/12/2018. كنحطوا لا كورب ديالنا، كنحطوا لي دات الكريونس فينال ولا كريونس انيسيال اللي هي افون انفونتير، والريغلومون اللي تدار في داك العام فاش كاين هنايا. الوغ لي كليون هما جوج، ايمن 171,600، منار 162,000. لي ريغلومون كاينين جوج، 75,000 زيرو، اي لي كريونس فينال 114,600 162,000. La base de calcul de l'ancienne provision, قلنا ديما la créance initiale. La base de calcul de la nouvelle provision, c'est la créance finale. عقلوا على هادي. La base de calcul de l'ancienne provision, c'est la créance initiale. La base de calcul de la nouvelle provision, c'est la créance finale. Alors نمشيو لو طابلو دي بروفيزيون. لونسيان بروفيزيون ديال 2017 كاينه عندي غير وحده ديال ايمن 7200، ولا نوفيل بروفيزيون بيناتهم بجوج راه كتكون ديما زيرو. علاش؟ حيت سي اون بيرت سيغتين. باش عرفنا بيرت سيغتين لي زوبسيرفاسيون. شوفوا لوبسيرفاسيون عندي هنايا اشنو قال لك؟ ريغلومون بور سولد كليون انسولفابل. فاش كيقول لك ريغلومون بور سولد بمعنى ايمن راه خلصنا ديك 75,000 و لو ريست داه، ما غاديش يخلصوا لينا مازال. ومنار كليون انسولفابل ما بغاتش تخلصنا مازال. ليكريتور الاولى هي ليكريتور دو لا بيرت سو كليون دو تو. الا شفنا في لو طابلو غادي نلقى ان ايمن هو لو كليون دو تو. علاش؟ حيت عنده اونسيان بروفيزيون. لا كريونس تي تي سي ديالو 114,600. ديما كنديرو لا كريونس فينال ياك، داكشي اللي كانت عليه في الاخر العام. لوغ تاكس كنقسم على 1.2 وكنضرب في لو طو د لا تي في ا 20% ولا كنحسب لا ديفيرونس. تقدر ترجع لا فيديو اللي قبل، ترجع لا فيديو غادي تشوف الديتاي ديالها. La reprise, c'est la diminution de l'ancienne provision. قلت لكم ديما la perte sur client de deux كتبع واحد la reprise. C'est l'annulation de l'ancienne provision. بالنسبة لا بيرت الثانية منار عمر درنا عليها شي بروفيزيون، بمعنى سي كليون اوردينير. لو كليون اوردينير ما كتكونش عليه لا اونسيان لا نوفيل. ليكريتور كتكون على هذا الشكل. لا بيرت سور منار 162,000 كوم بيرت تي تي سي. الاور تاكس ديالها نقسمها على 1.2 ولا ديفيرونس بيناتهم هي 27,000.
هنا كتسالي لا فيديو ديالنا. اسال الله العظيم ان يوفقني واياكم لما يحب ويرضاه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Audio Jungle.